تقول شوف العب مغطيها التراب، مدري هاي الاجت، مدري هاي الاجت رملة لو رباب، وهذا صوت صغيرة بس حكي الثقيل، ثقل حسرة مقبرة وضم التراب يا يمه. هاي سكنة تمشي وبكل خطوة تصيح بلا دلالة وترتكب حسرة مصاب، ولا رقية ولا أظن ما هي وين، ايش قد طويلة السالفة ومر الجواب. حسين حسين تقول ام البنين شلون افرزن زينب انا ام البنين؟ ما تعرف زينب هاي ياهي منهن، هاي زينب هاي رباب. شلون افرزن انا زينب انا ام البنين، بين كلمة خوة واحساس وعتاب، بعد ما اعرف بنات من الوجوه، بس عرفت بروسهن لسه الحجاب. والله بس عرفت بروسهن، والله بروسهن لسه الحجاب. الام البنين نقولها يا ام البنين، يا ام البنين انطيتي 4 شبان، انطيتي 4 شبان للحسين فدوة يرحون، وما همك ال4 شبان، همك الحسين يرد سالم، يرد سالم غانم اليك. لكن يا ام البنين احنا اعطينا شباب هواي بالحشد الشعبي يا ام البنين. تقلنا بعد اثار جدمك ترسل بيها يما، بعد هذا جدمك ترسل بيت، وبعد ريحة ضحكتك فوق الخدود يما، فوق الخدود يما، فوق الخدود يما، بعد لهفة شبكتك تحرق الايد، ودليل لك بعدها مدفية الزنود. تخيل ام وتكلم صورة الشهيد ابنها هذا عزيز، شو تسوي يعني؟ هذا ابنها، الله يساعد قلب الام. تقول له بعدها ثار يما جدمك ترسل بيت، وبعد ريحة ضحكتك فوق الخدود، وبعد لهفة شبكتك تحرق الايد، ودليل لك بعدها مدفية الزنود. يما يما يا يما يا يما، وانا ادري الموت حق بس ياخذ ارواح، يا يما مو روح جنة ياخذ ورود. يما راح ونا راح ونا، والله راح ونا طار الحزن بالطف، راح ونا الوقت لو عنده رحمة، راح ونا شباب شباب اشمح لحبهم راحوا منا، والله يبقى عنا نجف صاروا غاضرية، هي والله بقى عنا نجف صاروا غاضرية. رحم الله من شارك في العزاء، ورحم الله من ذكر القائمة من آل محمد.